حمى. فريدة عندها كراميش وانتم ما عندكمش. فاطمة انا هي اللي عيطت. محمد بواشا اللي كنت نهضر معاك دروك جعبوط الحار. لا حول ولا قوة. ها كوتاي ها. سمعتي كوتاي ماما اللي يقولها ابراهيم؟ قولوا لي ولدك ما يهداش. شنو يضحك كوتاي؟ كوتاي يضحك يضحك يبغى يموت. ماما خاصكم كيسان فكرت الساكنة تاع الزداج. عندنا. Je t'aime, merci. وحش بيبي بيبي راه كل دقيقة يهضر معاه. اليوم شفتك في لاريدينيو ايام ما بغيت نجي عندك، هيا راجلي قال لي مشي مشي هاكي متوحش السلام. معليش عمري تلاقيت بزاف. فاطمة راكي عند زولا، بصحتك عمري بصحتك، روحي عندها وعينيك مغمضين. زولا العمر والكبده، وصلي لها سلام ولا قالت لك فاطمة المبخره. كيراميش ماشي كيراميكش كيراميش، المهم فهمتي هذيك هي تاع الدراري تاع اللي يلعبوا بها اللي يديروا فيها الغنى الدراري يبيعوا ساعة. ولا انا بزاف عيطوا لي قالوا لي فاطمة ديري لنا live، هذه واحدة منهم هذه اللي قالت لي انايا، عيطت لي في التليفون قالت لي ديري live حمبوك، راني مقنوطه ديري live دوك ندير ابداع. شيرات المهم شيرات اليوم على 11 تاع الليل، نشوفوا 11 ونص 12 انتظروا live، كاين live بقوة، راح نروحوا في رحبه نختاروا القفطان ليا انا ولا بدعية خفيفة ولا صاي. شيرات اليوم على 11 ونص راح نديكم لواحد البوتيك يبيع واحد القفاطه راسك يدور، تحوسي على عقلك ما تصيبيش. غادي ندير لكم وقت شباب 11 تاع الليل، نتوما كاع تكونوا قاعدين تكونوا في بلاصتكم. صاي البنات 11 تاع الليل وقت الشباب راح ندير لكم فيه live على 11 ونص 12. راح نروحوا في رحبه نختار قفطان كيراميش قناة اطفال، المهم هذيك هي نختاروا قفطان ليا ونوريكم les modèles اللي عندهم كاع. صاي الشيرت الهضرة والمغزر عمري والله غير والفناك ربي يخليكم. ولا سبيبي دارها لي، ولا سبيبي ها، ولا سبيبي تاني.